حيت انا بوحدي اللي عارفه باش دزت. هاد المرات كنشوف في المرايه، انا كنحماق على المرايه، هذا هو المشكل. ديما ماما كتقول لي انت كتبقاي تشوفي في ديك المراية بزاف، c'est pas bien. وحق الله بعد والله عندي مشكل كبير. الناس اللي تابعوا، اللي كيعرفوني مزيان، غيعرفوا انا عندي مشكل vraiment كبير. مع المرايه. مع المرايه، tellement كيعجبني نشوف راسي في المرايه. اختي. كتقول لي ماما انت شي نهار يسكنك شي جن ولا شي حاجه. اختي ماما حنان. je t'aime. اختي حنان، بغيتي نجاوب واحد القضيه، انا معاك، انا ما كاينش مشكل. انايا بغيتي نقدر نلصق شي مراية في جبهتي ونكون انا هو المراية ديالك، ما عنديش مشكل. ميرسي. تبارك الله وسط عندي وخمسة وخميس، t'es magnifique, jolie. ميرسي. magnifique. merci beaucoup. magnifique. Et tu es jolie. بس اللعيبة هذه ما فهمتهاش، القضية ديال البنات اللي كيكونوا زوينات، كتقولوا شكون زوينه، كتحشم. هذه هو مثل المغربي، كتقول زيني خيب الله. المهم انت زوينه، انت زوينة ميرسي. الداخل والخارج. الله يحفظك. حيت الزين ديال الداخل كيبان. bah écoute، أو إلا الناس الزوينين ديما كيشوفوا الزين في اي حاجه، داكشي علاش. الا كان هذه طريقه باش تقول لي راني زوين، ولكن بلا corner، فهمتي؟ ضربات corner دابا donc.